نادي الاتحاد اقدر اسميه النادي المدلل في هيئه الرياضه. قروض واستثناءات، والعام الماضي استثناءات، ويعني طب انا اقول لك حاجه. طيب انا اقول لك حاجه ما قطعتك انا عندنا. انا اقول لك لا استثناء. مين هو رئيس نادي الاهلي الحالي اول العام؟ ايش كان؟ نائب رئيس الوحده. نائب رئيس نادي الوحده. نعم صح. ها؟ ايش فيها؟ اعطيني النظام يا خالد يا قاضي. ايش فيها نائب رئيس الوحده يعني؟ صلي على النبي. خلينا كلام. اعطيني النظام اللي موجود في اللائحه. نعم. انه يسمح بانه نائب رئيس نادي الوحده، انا ماني ضد انه هو يجي للنادي الاهلي. نعم. لكن النظام قديش الفتره الزمنيه اللي يسمح له؟ وهل يسمح له؟ وهل في اللائحه ما يبرر انه يعطى استثناء؟ الى وقت الحاضر الان محسوبه اذا كان باخذها بالنظر عقدك يعني استثناء. طب خلنا من الهيئه الرياضيه للنادي الاهلي فيما يخص يعني رئيس نادي. وانا اعتبر الانجاز ده لا يحسب للنادي الاهلي، انما لنائب رئيس نادي الوحده ابو هليل. خلاص ما انت بتحسبها كده. طيب يعني انت تقصد ان مساعد الزويري رئيس غير قانوني؟ ايوه. انه الهيئه رعايه الشباب جابوا الاهلي؟ تضارب مصالح. هذه تضارب مصالح. طيب اديك حاجه اقوى. هذه تضارب المصالح. تضارب المصالح. لحظه عشان الناس يركزوا. نائب رئيس النادي الدكتور صلاح السقا اقنع اتحاد الكره. الدكتور صلاح السقا جمع بين عضو اتحاد الكره ورئيس نادي الرياضه المكلف. عندهم هنا اقول لك هنا في هذا الجانب انت من حقك انك انت صح. عندك الان طب خلينا نخلص. انت جبت حاله معينه. ما كان عضو شرف اهلاوي؟ لا هو انا بقول لك لا انا الان قياس خطا. مساعد الزويري كان عضو شرف اهلاوي. انا الان بناخذ بس هذه النقطه الحاله ناخذ مجال كبير. ايوه هذه النقطه اللي يقصدها ابو انت جبت حاله. انت قلت الحين انه عضو شرف اهلاوي صح؟ جبتها حق صلاح السقا. ها؟ نعم. هذه حاله. اذا في هنا اقرار منك انه ما دام السقا صار بالشكل ده، اذا لا مانع. يا سلام يا عدنان. لا مانع لحظه انه يصير ابو هليل. لحظه طيب خلينا نتكلم. انت خلاص يعني انت لك سنه ساكت على مساعد الزويري، سنه ونص مجاملينه، الان عشان جاء الدوري والكاس والسوبر طلع مساعد الزويري. لا ما جبت كذا. يا سلام. لا انا ما جبت كذا. فينك سنه ساكت. انا ما جبت كذا. ايش قاعد تقول؟ لا انت شوف مشكلتك. هو بناء على كلامك. انا بقول لك دقيقه هو بناء على خالد قابل لو سمحت عشان لا تخرج من الموضوع. انت بتقول انه صار في استثناء للنادي الاتحاد. استثناء في تسجيل اللاعبين. طيب السنه هذه والعام. ماشي انا يا اخي يعني خلي عقلي بعقلك. واقول انه انت كلامك سليم. ماشي. وانه نادي الاتحاد مدلل. ماشي. كلام سليم. وعمال انتوا ترقصوا على هذا الموضوع ومن حقكم. ماشي. ابو فهد يقول الهيئه هم انا بقول لك حاجه. لحظه ابو فهد يقول لحظه ابو فهد يقول لك رعايه الشباب هم مساكن. خالد يا قاضي انت رافض الاستثناءات صح؟ هل راضي انت على الاستثناء؟ جبت استثناء حصل عليه. لا اقول لك هل انت راضي على الاستثناء انه رئيس نادي غير قانوني للنادي الاهلي صار له استثناء؟ انت سألت وانا جاوبتك. راضي ولا ما انت راضي؟ انت سألت وانا جاوبتك. انا ابغى اسمع جواب. خلينا نجاوب على الثاني. خلينا يصير اثنين. انا اسمعني. لا هو سؤال خلنا نجاوب. انا اسمعني. هو سؤال. طب خلينا نجاوب. انت جاوبت بس ابغى ارتب لك الموضوع لان عدنان يسال ويجاوب. معليش عشان المشاهد بس يكون معنا عشان ما نطلع نتشاعر. طب عطى السؤال الثاني. الان السؤال اللي يطرح عليك ابو فارس. نعم. هل مساعد الزويهري حقق كل الاشياء التي تترتب على وجود رئيس للاهلي من خدمه للاهلي، عضويه شرفيه لمده اكثر من مدري الموجوده في اللائحه؟ هذا السؤال يعني لا نتشعب. عطني جواب على مساعد الزويهري بس لانه انا جاوبته كم مره بس على كلامك انه هذا استثناء. يعني الرجال جاوبتني. لا وقف طيب وقف. جاوبتني اعطيني اعيد لك نفس الكلام. لا عيد لي لا اله الا الله. خلينا نسمع. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. خلينا نسمع يا رجل. طيب لنفرض انه مساعد غير قانوني، فينك عدنان ساكت؟ ما نبغى نفرض. برضو اعطيني ساكت سنه. اديني اجابه. جوابي نتشعب يعني عدنان ساكت لما جاب الدوري والكاس صار غير قانوني. اديني اجابه.
اديني اجابه. ليش ما قلت الكلام؟ اديني اجابه، لا تلف الدور. طب ابن عليك طيب. لا تلف الدور. خلي كمل. لما اول ما تعين مساعد الزهيري يا ابو فارس انا ادير الحوار. خلاص ابو عبد الله خلينا نجاوب. هي واحده من ثنتين، هي واحده من ثنتين. عندك جواب؟ كلمه عندي جوابين مو جواب. ما ابغى ليش ساكت سنه وما ادري ايش. ايوه لا ما عندي جواب غير كذا. ليش ما قلت الكلام هذا اول ما تعين مساعد الزهيري؟ ما كذا طيب حاجه واحده. دور يا ابو علي. ومنصور بلوي ما كان عضو شرف في نادي النصر ورئيس الاتحاد. والبلطان كان ابو علي انت ترمي اتهامات عادي. يا سلام. انت ترمي هو يقول طيب اسمعني. هو قاعد يتهم ابراهيم البلوي يقول انه عمل غير نظيف. عبد الله هذا متهم؟ اسمعني طيب انت اللي مركز عليه بس. طيب اسمعني خليني اكمل كلامي. طيب انت ترمي اتهام عادي، نقول لك عطنا دليل تقول ما في، والله انا اشوف كذا. طيب خليه هو يديني دليل على ابراهيم البلوي يقول عمل غير نظيف. كلامي طيب لو هذا اتهام ولا لا؟ يا خالد لما يسالك هو الان بناء على انت كلامك انه الاتحاد النادي المدلل انه ياخذ استثناءات طبعا ويعطيك هو مثال حي يسالك عنه يستفسر. جاوبته خلاص هيعيد نفس الكلام. جاوبته تقول ليش ساكت سنه ونص. طبعا واعيد نفس الجواب. يعني المشاهد ايش يستفيد من جوابك؟ ابو مشعل انا عندي حاجه واحده بس هو ثانيه وانا اترك لك المجال. زميلنا اللي يقرا الانظمه واللوائح الاستاذ سعود، لو جيتوا انتم كلام من هو الاخ خالد قاضي قال لما عرفوا انه هو اخر يوم في التسجيل اعطوا له الاستثناء. ذكر الاستاذ سعود 40 يوم 40 يوم. فانا اطالب يعني الاداره الرياضيه في البرنامج تعطي دورات يعني ما نوصل لا دقيقة لا دورات خاصة انهم هم يروحوا كل واحد يقرا الانظمه واللوائح. هذه لوائح تتكلم يا رجل. انتم اعلام هو في بيطبقوا لوائح اصلا. لا يقول على اللوائح اديني لوائح. ابو مشعل سكت خالد عشان لا ما تقول ابو فارس كل كلمه واحده بس الله يرضى عليك ابو فارس. ترى الكلام بينكم ابو فارس اقول انا كلمه لك وديك ربع ساعه والله. لا بس لا معلش ربع ساعه. لا انا بعطيك الكلام اصلا. انا بقول لك السوبر. لا انا اصلا بوجه الكلام لك عشان تتكلم ثاني مره. شوف اي لوائح يا رجل. خالد قاضي يقول الاستثناءات والاتحاد ومدري ايش كذا، عطني استثناء واحد للاهلي. ها انا عندي قاعده لما اشوف الصوت مرتفع من اي معسكر في موضوع زي كذا استثناءات وال6 مليون حق الاستثناءات عندهم يحاولون. عندي ادلتي. لا ندخل في الموضوع. لا ندخل في الموضوع. اتحاد الكره ما قدم ضرب الهلال 6 مليون. انا عندي فكره. اسمع 6 مليون خليه يجاوبني عليها. خالد قاضي اتحاد الكره قدم 6 مليون للهلال ممكن دقيقه. متفقين كل واحد يتكلم شويه. ممكن دقيقه الله يرضى عليك. تفضل. ايش قلت لك من بدايه البرنامج؟ معليش خلاص خلينا انا عندي قاعده لما اشوف موضوع زي كذا مثلا احد يهاجم لجنه معينه اعرف انه مستفيد منها. الان خالد قاضي يقول عطني استثناءات، انا اعطيه استثناءين حصلت. اول شيء الرخصه الاسيويه، هم الاهلي ونادي النصر اخذوا رخصه الاتحاد الاسيوي وهم طبقوا الشروط. وش سوى الاتحاد الاسيوي؟ على طول وجه خطاب للاتحاد السعودي شديد اللهجه ان الرخص الاسيويه بعد كذا عن طريقي انا مو عن طريق كنت، انديتك تقدم علي. يوم شافوا الاستثناء هذا للاهلي والنصر. خبر ما تعرفه. الثاني دقيقه بس، الثاني يقول استثناءات اكثر هجوم تواجه لجنه الاحتراف من الاهلاويه، صح ولا لا؟ احنا اللاعب يونس محمود لاعب العراقي طلع في التلفزيون يقول انا وش مهنتي؟ مزارع. كيف مزارع يلعب محترف؟ فارس اعطيك حاجه طال عمرك، اعطيك حاجه ما تعرفها. استثناءات ولا لا؟ خلاص يا سيدي خلي الكلام بس كلمتين الله يرضى عليك. كلمتين. انت عندك خبر انه الاتحاد الدولي الفيفا غرموا الاتحاد السعودي 150,000 دولار. الاسيوي الاتحاد الدولي الاسيوي عشان رخص. معلومه ثانيه. خلينا كلام. هذه معلومه حصريه ل 24. ممتاز. وانا موظف 24 ما اخبي عليه حاجه. الفيفا غرم اتحاد الكره 150,000 دولار مع انذار شديد اللهجه على خلفيه رفع الايقاف عن محمد نور. عندك خبر ولا لا؟ لا ما عندي خبر. لا صحيح. مو بصحيح. خليه يطلع. هذا خبر المفروض يطلع. المفروض انه ينتشر. لا اللي صحيح لانه تدخلوا في نظام ابو عنان عبد الله شوف اللي صحيح عبد الله شوف اللي صحيح تدري وانت عارف يا ابو فارس. اي صحيح بس شوف اللي صحيح تدري وشو؟ كل ما اقول كلمه يقول معليش اللي صحيح وشو؟ ال 150,000 الغرامه على الاتحاد السعودي من الاتحاد الاسيوي بسبه الرخص